अरबी ज़ुबान में दीनी मदारिस की अहमियत और उसकी क़द्र मंजिलत को बताने के लिए मैं इदारे हज़ा के एक होनहार तालिब इल्म उबैदुल्लाह से दरख्वास्त करूँगा कि वो स्टेज पे आएँ और अरबी ज़ुबान में मदरसे की अहमियत पर रोशनी डालें। अल्हम्दुलिल्लाह जअलना उम्मतन वाहिदा व रज़िय लना al-इस्लाम दीना व अफ़ज़लुस सलाति व अतम्मुत तस्लीम अला सय्यिदिना मुहम्मद अल्लज़ी अरसलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ बशीरन व नज़ीरा व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़लौला नफ़र मिन कुल्लि फ़िरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रईसल हफ़्लतिल मुअक़्क़र व ज़ुयूफ़नल किराम, إن من حسن حظي وسعادتي الكبرى أن أقدم لحضراتكم خطبة موجزة عن المدارس والجامعات الإسلامية في باكستان عامة وعن وفاق المدارس العربية خاصة. أيها المستمعون الكرام، إن هذه المدارس والجامعات الإسلامية التي يبلغ عددها الآلاف هي مدارس وجامعات أهلية يدير العلماء ويمولها أهل الخير من المسلمين، والدراسة فيها تشمل علوم القرآن والسنة والفقه الإسلامي والأصول واللغة العربية وغيرها من العلوم الشرعية. وهذه المدارس منتشرة في أنحاء باكستان لجميع الطوائف الدينية ولها وفاقات، ومن أكبر هذه الوفاقات وفاق المدارس العربية باكستان، وقد بلغ عدد المدارس تحت هذا الوفاق أكثر من 19,000 مدرسة، بداية من مكاتب التحفيظ القرآن الكريم ونهاية إلى الدراسات العليا أي ماجستير. ويدرس فيها أكثر من 2,400,000 طالب وطالبة، ولا غرو أنه أكبر منظمة ومؤسسة تعليمية أهلية في العالم الإسلامي. أحبتي في الله، إن هذا الأمر لا يخفى على كل متبصر أن الله عز وجل ميز أهل المدارس عامة ومشايخ أهل السنة والجماعة ديوبند وعلماءها بالغيرة الشديدة على عقيدة الإسلام وشعائره وشرائعه والغضب لله وعدم الخوف فيه لومة لائم. وهذه الغيرة هي التي دفعتهم إلى إنشاء الجامعات والمدارس الإسلامية الأهلية التي مثلت وتمثل كالقلاع الحصين للإسلام، يرابطون منها على ثغوره ويدافعون بها أعداءه، ويهتمون بها تعليم الأجيال المسلمة وتربيتهم وتخريجهم وفي جانب آخر ألفوا في اللغة الأردية واللغات المحلية كتبا ومؤلفات لا تحصى في العلوم الشرعية من التفسير والحديث والفقه الإسلامي والعقيدة والثقافة الإسلامية والتاريخ الإسلامي والرد على الفرق الضالة والأفكار المنحرفة. وإن هذه المدارس والجامعات الإسلامية تخرج العلماء والدعاة العاملين الذين ينشرون الدين بين الأمة ويربطونهم بربهم ويعلمونهم الحلال والحرام وأحكام المعاملات والعقودات
والأخلاق والآداب ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. فيا إخواني الإسلام، والحق أن يقال إنهم كانوا يمثلون في دفاعهم عن الإسلام وحماية المسلمين من الفتن طائفة من العلماء الذين قال فيهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. ولكن الأسف الشديد على مؤامرات تحاك ضد هذه المدارس والمعاهد الإسلامية عامة وفي باكستان خاصة من أعداء الإسلام، مؤامرات لإغلاق هذه المدارس أو تحويل أهليتها إلى الحكومية وقتل العلماء وجهود لإفساد مناهجه الدراسية وتوصيف أهلها بالإرهاب والتعصب، حتى أصبحت هذه المدارس شوكة في عيونهم، وما نقموا منها إلا أنها منابع الخير ومنارات الرشد والهدى. فيا ضيوفنا الكرام، ألا أقول قولا لأعداء الإسلام الذين يعادون هذا الدين وأهله ومعاهده: إذا كنتم ترونه ضعيفا فاستمعوا، إن لهذا الدين غبا يحميه، حيث قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، وحفظه بالعلماء العاملين. وستبقى هذه المدارس تؤدي رسالتها إن شاء الله رغم مؤامرات الأعداد. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته। माशाअल्लाह, ये थे हमारे इदारे के होनहार तालीम जो अरबी ज़ुबान में मदारिस और इफ़ाक़ुल मदारिसुल अरबिया पाकिस्तान के हवाले से तफसीली गुफ्तगू फरमा रहे थे। और उनका कहने का ख़ुलासा ये था कि ये जो दीनी मदारिस है ये ममलकत पाकिस्तान के एक खुसूसियत, इम्तियाज़ी खुसूसियत है कि यहाँ दीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये मदारिस कायम है और पूरे पाकिस्तान में कायम है। इनके मुख्तलिफ़ विफ़ाक़ात हैं और इन तमाम विफ़ाक़ में विफ़ाक़ुल मदारिसुल अरबिया पाकिस्तान सबसे बड़ी विफ़ाक़ और सबसे बड़ी तंजीम समझी जाती है। मज़ीद वीडियोस के लिए आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ताकि किसी भी नागहानी की सूरत में आपको हमारी वीडियोस बर वक्त मिल सके।